فرق ما بين تكون مغربي وما بين لحاس الكابا. شوفوا هاد الفيديو والله. فرحي يا أرض بلادي. ركزوا على خونا عطا بالظهر. شوف شوف ها اللي كنقول، ها المغاربة جمعوا ريوسكم. ها في البلاد وعطا بالظهر. لا يغني غنيها حتى هو. الله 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 وصوت الحسن ينادي بلسانك يا صحراء، فرحي يا أرض بلادي. بوطاقية ولا شاب ولا ما عرفت شنو هو، بيرية ولا شنو. قال لي هكا براسو، قال لي يلا زيد، يلا يلا نمشي. المهم تحية للمطرب ديالنا وتحية اللي صور الفيديو. وكما كاينين الحاسين الكابا كاينين المغاربة أحرار. راه صعيب باش تكون خويا، صعيب. الخاوة ماشي بالفم، ماشي بالتنقاص، الخاوة أفعال. حنا يوم على يوم كنشوفوا الأفعال، ويوم على يوم كنقولوا حقا خيرنا يغلب شرهم. ترى ما بانش ليا، والله ما بان ليا. كنتمنى كما الحدود مسدودة، كما حتى الحدود بيننا وبينهم كشعبين صافي تسد، كاينش. ما كاينش لاش، ما كاينش لاش هذاك التواصل، كاينش صافي. عدوك من صديقك راه باين، ما نكذبوش على ريوسنا. راه ما غادي يتبدلوا لا اليوم لا غدا، راه كون يتبدلوا من عهد محمد الخامس رحمه الله. الخوت الزوينين تهلاو، والجنود المجندة، المغاربة الحرار اللي كيموتوا على هاد البلاد وعلى تراث هاد البلاد وعلى تراب هاد البلاد، ما عمركم ما تستسلموا. دايما بقاو ايد وحده على ود هاد البلاد وفي ود محبة هاد البلاد. يلا تهلاو.